محمد يزيدي، développeur web، responsable marketing digital. Donc en tant que معناتها نخدم في ال domaine هذايا، عندي برشا تساؤلات وبرشا des techniques ناقص فيهم. Donc كي جيت ال formation لهنا، بالطبيعة من بعد ما شفت معناتها les commentaires وشفت les réactions تاع برشا عداو ال formation هذه، عرفت اللي برشا حاجات تنجم تعاوني وتنفعني هوني. Donc جيت، التساؤلات الكل وكا les points d'interrogation الكل donc وضحت لهنا وحصلت الافاده. Alors donc يعطيكم الصحة ويعطيك الصحة صابرين وال groupe الكل، voilà.